وليش يعني احنا جايين ننبسط ونتفرج على شغلات حلوة، ليش لما اشوف سمكة عالقة بحبل صيد، بخيط صيد اللي علقان بين صخرتين تحت المي؟ فمن هناك قررت انه كل مرة انا بنزل بغطس، انا واللي معاي، بناخذ معانا كيس اللي بنشوف شو بنشوف بطريقنا بنحطه في الكيس وبنطلعه معانا، بناخذه معانا لبرا.